هذه هي النتيجة اللي حصلت عليها من بعد ما gommيت هذا الماسك اللي غنقاد معكم. صدقوني ماسك واعر بزاف، كنتمنى تجربوه وتردوا عليا. عليكم مرحبا بكم في القناة، فيديو جديد ان شاء الله. خبرت عليكم شحال هادي ما لحت لكم حتى شي حاجة، بحكم الروتين ديال الحياة ديالي تبدل كما راكم عارفين، مابقاش بحال شحال هادي. دابا مع الخدمة وهذا ما بقيتش كنسالي بزاف. المهم كنوجد زعما العيد، خليت حتى للدقيقه الاخرى. ايوا قلت انا نقاد واحد الماسك اللي هو صراحة زوين، فيه بزاف ديال المنافع. هنايا عندي جوج المكونات، عندي صفار بيضة بلديه. هذا الماسك هذا زوين بزاف للبشره اللي هي دهنية، البشرة اللي هي جافة. الا عندك بشره جافة ديري صفار بيضة، عندك بشره دهنية ديري بياض بيضة. بالنسبة لهذا الماسك هذا غادي نحتاجو فيه صفار بيضة، نحتاجو فيه معلقه صغيرة ديال المنقوع ديال العرقسوس. راه هذا العرقسوس هذا فيه بزاف ديال المنافع للبشره، سيروا قراو عليه وشوفوني علاش كنهضر. صراحة الله تيبدل لك la texture ديال la peau والملمس ديال la peau ديالك، وتيفتح وتيحيد les traces ديال الحبوب. هادشي زعما درتو بالتجربة، ماشي غير كنجيو كنهضر. وغادي نضيفو عليهم يا دقيق الشوفان، اللي ما عندوش دقيق الشوفان يضيف الحمص مطحون ولا العدس مطحون. Alors هادو كلهم بثلاثة، يا الحمص مطحون يا الفول مطحون يا العدس مطحون يا دقيق الشوفان، كلهم ممكن ديروهم في هاد الوصفة. وكنضيفوا شوية ديال la poudre ديال نيدو، البودره ديال الحليب، وقطرات من vitamine E الا عندكم، ما عندكمش كتستغناو عليهم. كديروا هاد ال masque pendant 20 minutes وكتغسلوه هكا بماء دافي. من بعد كدوزوا واحد المكعب ديال الثلج، يكون فيه الخيار ولا يكون فيه اي، كل واحد كيفاش كيقاد المكعبات ديال الثلج ديالو. وفي الاخر كترشي بالبخاخ اللي غادي نحضر معكم ان شاء الله. واحد البخاخ فيه الماء مرقي وفيه الزعفران شعره، صراحة زوين بزاف. فيه ما ديال كترقيه بنفسك، زعما ماشي كتقراي فيه بزاف ديال الايات القرانية وبزاف ديال الصور القرانية اللي ثبتت عن رسول الله انها زوينة. كتحيد شحال ديال الحوايج اللي هما بحال عين بنادم، بحال شي واحد شافك بشي عين ماشي هي هذيك. المهم بخاخ زوين صراحة، كترشيه على شعرك، كترشيه على وجهك. دابا ان شاء الله الا بغيتوني ن partager معكم خليو ليا les commentaires ان شاء الله. نصايب الماسك ونرجع لكم. هانتوما هنايا راني درت بودره ديال الحليب مع هذا، مع الدقيق ديال الشوفان. وهنايا كما كتشوفوا عندي صفار بيضة بلديه، هانتوما راه بيضة بلديه كتشوفوا المحيط ديالها صفر. وكنخلطوا هادشي وكن appliquer وه pendant 20 minutes على بشره تكون يعني déjà غسلناها، وكنخليوه 20 minutes وكنحيدوه. ومن بعد كندوزو ال carré ديال الثلج وكنرشو داك البخاخ اللي قلت لكم. فعلا هذا الماسك هذا صراحة زوين بزاف، ممكن ديروه حتى ليديكم، كيجي زوين وكينقي البشرة. هذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه في الماسك ديالنا. ممكن ديروه على يديكم، ممكن ديروه حتى على رجليكم، اي منطقة بغيتوها انها يتفتح ليها اللون ولا عندكم فيها des traces ممكن انكم ديروها ليها. كنصحكم ديروا هذا الماسك هذا.